حاجة. استنى يا عم يلعبوا لك المزيكارين، استنى، بيقول لك ما بحبها قوي، تقولش. بحبها قوي بجد. عبسك كده اهو، بس بقى ايه، انا هنطلق، فاهمه ازاي فيها تحديدا، اللي انا ايه. يعني انطلق في الحدود، اوكي في الحدود. اقول لك ايه، اجمعها برضو. اسبح اسبح باسمك الله، وليس سواك اغشاه، واعلم ان لي قدرا سالقاه سالقاه. وقد علمت في صغري بان عروبتي شرفي وناصيتي وعنواني. وكنا في مدارسنا نردد بعض الحان، نغني بيننا مثلا بلاد العرب اوطاني وكل العرب اخواني. وكنا نرسم العربية ممشوقا بهامته، له صدر يصد الريح استعوي مهابا في عباءته. وكنا محض أطفال تحركنا طفولتنا، ونسرح في الحكايات التي تروي بطولتنا، وأن بلادنا تمتد من أقصى إلى أقصى، وأن حروبنا كانت لأجل المسجد الأقصى، وأن عدونا صهيون شيطان له ذيل، وأن جيوش أمتنا لها فعل كما السيل. سأبحر عندما أكبر، أمر بشاطئ البحرين في ليبيا، وأجني التمر من بغداد في سوريا، أسافر من موريتانيا إلى السودان، وأعبر عبر مقديشو إلى لبنان. وكنت أخبئ الأشعار في قلبي ووجداني، بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، بلاد العرب أوطاني وكل العرب. وحين كبرت لم أحصل على تأشيرة للبحر، لم أبحر، وأوقفني جواز غير مختوم على الشباك. لم أبحر حين كبرت، لم أبحر ولم أعبر، كبرت أنا وهذا الطفل لم يكبر.